كارثه بجد، كارثه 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 بكل المقاييس، كارثه. لا لا انا مش قادره اصدق نفسي من اللي انا شفته النهارده، مش قادره اصدق نفسي، مش قادره اصدق نفسي من اي حاجه شفتها النهارده. لا هي فعلا كارثه يا جماعه بكل المقاييس، ويا رب ما تكون حاصله عندكم الكارثه دي. ادخلوا معايا الفيديو، ما تنسونيش اللايك، اكتبوا لي تعليق حلو وانا هقول لكم ايه الكارثه. لو كنت جايبه بطه رمضان، لو كنت جايبه بطه ربنا رمضان هقول لك ايه هي الكارثه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغلى وأحسن أخوات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الخلق عليه أفضل الصلاة والسلام. كل سنة وأنتم طيبين حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير وسعادة يا رب طول العمر. بسم الله ما شاء الله يا جماعة، شايفين الحمامة دي؟ ما شاء الله ما شاء الله. بس سبحان الله راقدة لها أكتر من شهر دلوقتي. أنا مش عارفة هو إيه السبب. معرفش ولادها ميتين تحتيها، مش عارفة. زي ما قلت لكم لثالث مرة ترقد الحمامة دي ما تنتجش، خلاص يبقى على الطلوع أو ليلة الطلوع والحمام بتاعها يموت. إيه السر؟ أنا مش عارفة والله، ما أنا عارفة هو إيه السر. سبحان الله، مع إنها بترقد أكتر من شهر على البيض. بس ما شاء الله فائس. لا وشكم حلو عليا اهو، فائسة اهي ما شاء الله ما شاء الله. أول مرة بقى هتحدى كده نفسي وأشوف. سبحان الله الحمامة دي خلاص هي كده فائسة. إن شاء الله بكرة هوريها لكم، لو طلعت بإذن الله بكرة في الفيديو بتاع بكرة هوريها لكم. ربنا يستر بقى، لأن صراحة أنا اشتهيت الحمام من زمان. الله يسامحه بقى الفراخ، يسامحهم بقى الفراخ بتاعتي بقى. ما بيخللوش والله العظيم أي حمام إطلاقا إطلاقا، أي بيض بتاع حمام أهو. شايفين يا جماعة الدكر؟ بسم الله ما شاء الله، عامل في الوزة ازاي. الدكر ده حلو قوي ونصح قوي، بسم الله ما شاء الله. يعني تسلم الايد اللي جابته صراحة، تسلم الايد اللي جابته. الدكر ده جميل جميل جميل، طرف الليل وطرف النهار اسمعه بيكسر حتى من غير ما احط له ميه، من غير ما احط له اي حاجه. والبطه فاتحه 4 قواريط. بس صراحه يا جماعه البطه لما بتبقى فرخه بتفتح كتير، ما يعني ايه ما تتكربيش. هي لما بتبقى فرخه ممكن تقعد لك بال15 يوم لحد ما تبيض. وانا على فكره مش عاوزاها تبيض دلوقتي، لانها لو باضت دلوقتي هتبيض في الصيف، هترقد وتطلع في الصيف. وصاف ووز الصف ده بيبقى مش حلو. وز الصف دايما يبقى رفيع ونحيف كده ومش حلو خالص. انا عاوزاها تبيض لي في اول السنه الجديده ان شاء الله الجايه، ان شاء الله باذن الله يحيينا بقى ويحييكم ربنا اول السنه الجديده. المهم بقى يا جماعه، النهارده انا كنت عايزه اكلمكم بس عن البط. الناس اللي بتقول لي عرفينا الذكر من الانتايه، بمنتهى البساطه انا هعرفك الذكر من الانتايه. بس صراحه يا جماعه انا لما دخلت وشفت الذكر من الانتايه صراحه والله العظيم زعلت قوي، لان فعلا انا ما كنتش اتوقع كده. طبعا انا يمكن اسفه، انا بصور كل يوم عن البط ده، لان زي ما قلت لكم انا مش هجيب بط دلوقتي، انا مش هجيبها الا في نص شعبان باذن الله. الطيور بتبقى رخيصه جدا كل سنه، انا معوداكم بكده، لان انا عندي طيور لرمضان، فانا معوداكم بكده في نص شعبان بجيب طيور كتيره. ادخلوا معايا الفيديو وانا هقول لكم ايه الكارثه وايه المصيبه اللي انا شفتها النهارده وزعلتني. ما تنسوش بقى في اللايك وفي دعوه حلوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا هتقولوا لي هي الكارثه يا جماعه، طبعا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هتقولوا لي هي الكارثه. البط ده انا جبته قدام عينكم، والراجل وقدام عينكم قسم لي بالله، وانتوا شفتوا الفيديو وانا هحط لكم لينك الفيديو هحط لكم فوق تعليق مثبت. قسم لي بالله ان كل البط ده دكوره ما فيش ولا انتايه. اللي اتفاجئته النهارده بقى، جيت النهارده افرز البط لقيت كارثه كبيره جدا جدا. عليات البط اللي عندي ده كله انادي، ما فيهمش 3 4 دكور. يعني سبحان الله الواحد مش عارفه، الناس ما بقاش عندها ضمير. طب الواحد يصدق مين ولا يصدق مين؟ هوريكم بقى، هعرفكم ازاي بقى عرفتوا ذكر ولا انتايه. خليكم معايا. طبعا انا ماسكه البط اهو، دي بطايه، دي بطايه يا جماعه. طبعا احنا لا هنقلب من هنا ولا هنعمل اي حاجه، هو بمنتهى السهوله خالص اهو. الصوت باين اهو يا جماعه، شوفوا. ما دام سمعت صوتها كده دي تبقى انتايه، مش هنقلب ولا حاجه. ودي انتايه طبعا، واحنا وهو صغير لسه واحنا بنجيبه من السوق وانت مش عارفه، وما كانش ليه صوت اصلا. بتحطي كده اهو
لو سمعت صوت البطه وصوتها عالي دي تبقى انتايه، لو ما سمعتيش صوتها خالص وصوتها بيخروش وصوتها داخل لجوه دي تبقى ذكر. دي اعرفيها كده بمنتهى السهوله. بص للرجل بتاعتها، لو لقيتي رجلها صغيره كده ومدوره دي انتايه، دي معروفه حتى من الرجل. قرب يا لينا هنا. دي معروفه من الرجل من غير بقى ما تقلبي، من غير ما تعملي. طبعا هي الذكوره دي انا حاولت اتكلم مع الراجل واقول له لا دي مش ذكوره، مش عارفه ايه، قسم لي بالله. انا مش لاقيه ولا واحده ذكر، مش لاقيه ولا واحده ذكر، كل اللي امسكها الاقي يعني. طب كان بيحلف على اساس ايه مثلا الراجل ده؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بجد والله العظيم يا جماعه كارثه بمعنى الكلمه. لان لما تلاقي بطه، ما تلاقي مثلا 20 بطايه، بتلاقي ال 20 بطايه كلهم اناتي، دي حاجه فظيعه. والواحد سبحان الله يا رب، سبحان الله العظيم. يعني انا كنت بقول ده الناس اللي هي في السوق هي اللي بتعمل كده، لكن طلع الانسان اللي انا بتعامل معاه والانسان اللي انا بجيب منه يقسم لي بالله ويحلف لي بالله 100 قسم. هو اولا مسيحي، واحنا ما بنفرقش يعني بين المسيحي والمسلم، يعني اهو في الحاجات دي كل واحد وصدقه ودينه بقى. حلف لي 100 مصحف، وانا احط لكم طبعا اللينك تحت في التعليقات، وانتوا هتقولوا لي هتشوفوا برضه وهتسمعوا بنفسكم الحلفانات بتاعته. وهو بيمسك البط ويحطه على ودانه كده ويقسم بالله كله ذكوره ما فيه ولا انتايه. الذكوره في البغال، الاناتي في البغال يا جماعه مش حلوه، مش حلوه خالص، لا لحمها ولا كبرها ولا بتكبر ولا اي حاجه. حاولوا بكل طريقه ان انتوا ما تجيبوش البغالي وما تثقوش في حد. يعني امسك انت البطايه بنفسك وشوفيها، اقلبيها، خدي حد معين يكون معاك لو هتروحي السوق، حد مثلا يكون بيفهم في الحاجات دي. انا والله بفهم وبعرف فيه، لكن هو لقيته هو بيجيب ويحلف ويعمل. الراجل اللي هو عطاهم لي اللي كان تحت البيت ده اللي انتوا شفتوه فصدقته يعني. بس قليل قوي انك تصدق الناس، قليل قوي قوي. انا همسك لكم بقى الانتايه الاخيره. بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. طبعا ادي انتوا شايفين الاصوات اهي، دي كلها اصوات الاناتي، دي كلها اصوات الاناتي. يمكن ما يطلعوش 3 4 عصفوره اصلا. بس تشوفوا هو بغالي من النوع الحلو النظيف، حتى الانتايه تلاقيها كبيره وحلوه. لكن صراحه الذكوره في البغالي المستورد الحلو بيبقى جميل. بتبقى جميله قوي قوي وبتعمل اوزان والله عاليه جدا جدا جدا. بسم الله ما شاء الله. الذره دي كانت حلوه معايا جدا وكبرت اهي ما شاء الله، ما فيش حاجه فيها تعبت ولا اي حاجه. وبسم الله ما شاء الله يعني بياكلوا اكل حلو قوي والثوم مفتوح على الاكل. ولسه يا جماعه اهو انا ما خلطتش قدامكم اهو، ما خلطتش اي حاجه، بس هبتدي اخلط من بكره. من بكره باذن ربنا هبتدي بقى احط لهم بواقي البيت، وهحط لهم. هو ده اللي ذكر، الاسود ده هو اللي ذكر، ده اكيد ذكر وبيبقى معروف. شايفين رجليه؟ حتى رجليه كبيره عن البط. بكره باذن الله انا هبتدي اخلط، لان هم عض الشهر كده. انا كنت ناوي اكلهم والله 40 يوم. لسه اولا الشكار اللي عندي ما خلصتش برضو، لان زي ما قلت لكم انا جايباهم من رمضان وكده. فانا هنشوف يعني باذن الله، يخلط بكره يكمل 40 يوم، ينشوف زي ما ربنا يقدر ان شاء الله باذن الله. فهو الخلاصه من الموضوع، ما تصدقوش اي حد، ما تصدقوش اي حد يقول لكم اي كلمه، اي حد يحلف لكم، اي حد في السوق يقسم لك يحلف لك يعمل لك، لا والله ما تصدقي. الناس دي كلها ما بيبقاش عندها ضمير، اهم شيء تبيع، اهم شيء تكسب. بس يا رب اشوفكم بقى حبايب قلبي كل سنه وكل لحظه ودقيقه وانتم بخير وسعاده يا رب. ما تحرمش منكم ابدا ابدا، ولا من كلامكم ولا من تعليقاتكم. البطه مسكتها زعلت مني، شايفين وقفت هناك ازاي، مش قادره تتحرك، مش قادره تمشي، عارفه مالها. يلا الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. واشوفكم بقى حبايب قلبي في فيديوهات ثانيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسونيش بقى في دعوه حلوه في الايام المفترجه الجميله دي. طبعا الاسراء والمعراج، واحنا يعني كل الدعوات يعني لازم ندعي ربنا قبل ما اعمال الشهر ده كله تطلع للسماء، وربنا يفك كربنا كلنا ويحقق لنا كل املنا يا رب، اللهم امين.